نرد الفيديو على هذا اللي قال لك انتوما كي تطلعوا تولوا كاع محامي. خويا، محامي ماهيش حاجة كبيره. وش نقول لك انا؟ حاجة اللي نعرفها، اي معلومة اللي نعرفها انا ومجرب فيها انا، ما سمعتهاش ودني، مجرب فيها انا، نقولها لك. المعلومة كي ما تكونش نيشان نقولها لك. وهذه تاع محامي، ما محامي، محامي ماهيش حاجة بعيده. المحامي يعرف، قرا، يتبع لك القانون. شي يقول القانون؟ يقول هكا. كي تروح عند المحامي اصلا غير باش تسقسيه باش يقول لك المعلومة ب 50 اورو. هذه وحده. زوج، يعطيك شي يقول، قال خاصك ذيك، خاصك ذيك، خاصك ذيك، يدفع لك. تسول راهي السلطة digitale وكاع راهم يدفعوا كلشي اونلاين. 2 دقائق وخلص عليك 300 اورو. انت قادر روحك تدفع. انا 7 ولا 8 عام complet كلاو لي عرام دراهم، ما داروا لي والو. روحي روحت صنعت كواعطي في même pas شهر ونص، تزوجت سيمانه وشهر في الكواعط. صاي صاحبي، ربي يحفظك. وراح ندير نعيطوا لواحد صاحبي اللي كما قال لك واحد من 1000 اللي عاونته، ما نعرفه ما يعرفني، وتسمع بوذنك. اصبر نعيط، نجبد ال numéro تاعو ونعيط. اي صاحبي، ça va؟ والله الحمد لله اخو، وانت؟ الحمد لله. يسقسيك واحد زوج اسئلة، ثلاثة اسئله، راني داير فيديو. ان شاء الله. شحال بدي نقول لك، شحال عندك هنايا في اسبانيا ولا في اوروبا كاع؟ عندي 3 سنين. 3 سنين؟ اه. شحال عندك انت والقوريه؟ شحال عندك تعرفها ولا عايش معاها ولا مانيش عارف؟ واحد عامين ونص. عامين ونص. يا بصح رحت لفرنسا عاودت. هو قلت لي روحت فرنسا عليها، قلت لك شحال عندك كاع في اوروبا؟ اه. كيف بديت الاجراءات؟ بديت الاجراءات وحدك في المحكمة ولا في البلدية ولا مش عارف؟ قلت لي ما قبلونيش ولا كيفاش؟ صح. صعيبه. صعيبه، دفعت وما قبلوكش. انا كي تعرفني انايا؟ اه. انا كيش تعرفني؟ انا حطيت في الفيسبوك باللي شغل صعبت عليا وكذا وكذا باش واحد يعرف يعاوني. صح. انت يا بعثت لي، قلت لي بلي انا تزوجت وهم العفايس اللي ديرهم. قلت لي شفت الفيديو تاع الزواج تاعك ولا مش عارف. المهم عندي واحد 7 شهور نعرفك ولا 6 شهور. تلاقينا هكا جمعنا في قهوة ولا jamais؟ jamais. مازال ما جمعتش معايا كاع؟ jamais، ما jamais. من دفعنا الزواج وجبت لك الطريقة اللي درتها انايا، شحال ضرب باش تزوجت؟ الاولى هي باش تزوجت كيما نقولوا من النهار الاول اللي كلش. سمانة. كلش. سمانه ومن بعد صح شهر لا لا، سمانه عند ال notaire. واه صحيح، اجراءات سمانه تشدوك تاع الزواج. من بديت الاجراءات سمانه. سمانه ومن بعد تستنى شهر يبعد بلي تتزوج. صحيح، وهذيك انت استنيت شهر، هي 10 ايام تروح تخرج الاخر انت استنيتهم. المهم دفعنا الزواج، شفت لك المحامي. هي سمانه خلاص انت راك مزوج. صحيح، سمانه راك متزوج. بصح واحد شهر تستنى باش خلاص تقدر تدفع. المهم لا لا، مشي هذاك انت كنت تستنى، من بعد كي تخرج له الورقة تاع الزواج صاي. كي المحامي، شفت لك المحامي، دفعنا عند المحامي تاعي. عند المحامي تاعك. يا خويا قبلوك، داروا لك شوية ال retard parce que كاع اسبانيا داروا لهم ال retard. انا قبلوني في شهر، انت داروا لك ال retard تاع 3 شهور ولا 4 شهور. المهم قبلوك، عطاوك الاقامة الدائمة هنا تاع 5 سنين. تاع 5 سنين، نعم. تعرفني هي في الخير، خلصت عليك انا؟ لا، ما خلصتش عليا وبارك. قلت لك اعطيني. شوف يا اخو، لا الناس راهم يسمعوا فيا، انا قسما بالله ما نعرفوا الانسان هذا، عاوني في وجه الله. ويقول لك شوف، يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. كاين عباد هنا 20 سنة غربه، والله غير والله ما يعاونك بايدي، ايدي ما يعاونك هذا الانسان هذا. والله يا اخو ربي يشهد. المهم. والله يعمرها. المهم عرفتني في الخير كما كنت تعرفني في الفيديوهات ولا مش عارف كيفاش تلاقينا. وانا انسان بشير قاري وانت كنت قراني. يا خو عاد طبختني ولا ما طبختنيش؟ كل يوم يا درا يا درا. كل يوم. ال résidence خرجت له، عطيتها favorable وقال لي من لا ماني اني ممكن راني خايف لما يعطونيش نروح نبصم، راني خايف نروح نبصم. jamais زعف عليا ولا وانا هبلتو علاش عباك بلي واحد هنا قال لك انتم كاع طلعتوا بتولوا محامين، انتم طلعتوا كاع بتولوا محامين. اسمعني يا خويا، اسمع دقيقه. قال لك انتم كاع بتولوا محامين. انا شخصيا. قريب 7 ولا 8 تاع المحامين هنا خلاو لي دراهمي. غير قبضت العفسة وتعلمت شوية اللغه، على حسب ما كيما نقول لك نسربس البنادم في البيرو، قضيت صوالحي لروحي. وهذا واحد من عرام اللي انا normalement ما نهدرش عليهم هذو الصوالح. قال لك عاد قلت لي ندير معاك فيديو كاع، قلت لك لا، ديروا صوالح في السطر باش تصدق لنا، باش ترفدك واعطيك، صح ولا لا؟ هذه قلتها لي، صح هذه. قال لي ندير معاك فيديو، قلت له لا، قلت انا مشاهده وهذا الصوالح. انا دروك راني خدام ها باش انا هذو الفيديوهات نعاون بهم سقع عليا برك. الدراهم هنا في اوروبا نجيبهم بالخدمه، نجيبهم بذراعي، باش يكون في علمك نتايا. وهذه تاع المعلومات ومنا وكاع ندير فيديو خطره في الشهر، مع ما نحوس لا على المشاهدة لا تشكوبي، ندير فيديو خطره في الشهر معلومة صحيحه. اسمح لي، على المحامين هنايا كي نتايا ما نسقسيك سؤال ب 50 اورو، تسقسي المحامي سؤال. انايا كي كنت ندخل عند المحامي يقول لي روح abajo pagar، نروح تحت نخلص السكرتيره تحت 50 اورو باش نجمع في الكرسي تاع المحامي ونسقسي سؤال، شحال لازمني alta، شحال nómina، شحال تشيكوبي. كلاو لي كاع دراهمي وما كان منها لا nómina لا alta لا تشيكوبي. مرتك خدامه ما سقع عليك، سقع عليك. ما يفهمكش مليح. سقع عليك. كي تزوج، اسمعني، كي تزوجت نعطيك واعطيك، مرتك خدامه؟ لا، ماشي خدام. قلت لك باللي كون ما يقبلوكش انا نجيب لك الخواعط، ولا ما قلتلكش؟ صح. مرتك ماشي خدامه وجبت كواعط. انا يكلاو لي عرام، كنت بيشي المرا تاعي، كنت بيشي لها contrat ب 10000 اورو باش تنجم تصنع لي الكواعط. لا شوف، تديها مساعدة تصنع لك، عندها alta نهار تصنع لك. كاين بزاف انا محامين يرطلوا، و même هادو اللي عندهم 20 عام و30 عام طايحين بلي يعرفوا الغربة تغيضه. واحد عنده عام يدير صوالح ويقضي صوالحها بالخف، يقول لك لا لا، انت اش تعرف، راك حاسبها الجزائر، انت اش تعرف، ما صوالح ما كان والو. عرف كي الدور. ما يحبوش جدد. ما يبغوش. شحال واحد يقول لي انت في شهرين صنعتك وعطيك كي درت، كان اللي عنده 10 سنين هنايا وما صنعهمش، راه هنا قانط. المهم ما نطولوش الفيديو، ربي يحفظكم. وخويا نتايا لا غالب ما قريناش في البلاد، كو قرينا نولو محامين، parce que محامي ماشي حاجة كبيره. الناس طلعت للقمر، طلعوا في روحكم.